المزيد من التصعيد في التوتر الذي يحيط العلاقة التركية السورية قد يقود إليه إسقاط طائرة عسكرية تركية من طراز F4 قبالة السواحل السورية صباح الجمعة. دمشق وبعد أنباء عن تقديمها اعتذارا لتركيا التزمت الصمت طوال النهار، لكن بعد اتهامها رسميا من قبل الحكومة التركية بإسقاط المقاتلة اعترفت بأن قوات دفاعها الجوي هي المسؤولة عن الحادث، كما جاء في تصريحات ناطق عسكري سوري. حسب التصريحات السورية فإن هدفا جويا مجهول الهوية تبين لاحقا أنه طائرة عسكرية تركية اخترق المجال الجوي السوري فوق المياه الإقليمية. تصدت له وسائط الدفاع الجوي على مسافة كيلومتر من اليابسة، ما أدى إلى سقوطه في البحر غرب محافظة اللاذقية. رئيس الوزراء التركي رجب طيب أردوغان الذي قطع زيارة رسمية إلى البرازيل أرجأ إعلان موقف نهائي تجاه الحادث حتى يتم كشف الحقيقة كاملة. مصادر صحفية تركية كانت نقلت عن أردوغان أن اعتذارات وصلت بطريقة جدية للغاية من دمشق تؤكد أن ما حصل كان نتيجة خطأ غير مقصود. من ناحية أخرى لا يبدو الاعتذار السوري الذي يؤكد أن الحادث كان نتيجة خطأ غير مقصود كافيا، حيث أكد الجيش السوري الحر أن هذا الحادث ليس الأول من نوعه، وأن قوات النظام السوري استهدفت مسبقا طائرات تركية لإطفاء الحرائق على الحدود بين البلدين. التوتر بين النظام السوري وأنقرة برز منذ اندلاع الاحتجاجات في سوريا، إلا أنه ظل أقل من أن ينفجر وأكثر